عايزه ايه من كتر ما هو عمال يجيب في حاجات ملهاش اي لازمه. وجيب اللبن اللي بس كمان. جدع فكرتيني. بس اجيب حاجه السلطه. بصي ايه ده؟ عندها نونه. يونس ما تحطش حاجه في العربيه عشان لو حطيت حاجه مش حلوه هشيلها. متفقين؟ متفقين؟ ما تحطش حاجه في البصل. ايه؟ بحط عليه 12. طب الناس ماشي. خليك بس مركز معايا عشان لو نسيت حاجه تقول لي. عشان انت شطور تجيب الحاجات المهمه بس. صح يا يونس؟ وانت عارف بيجيب ايه؟ طماطم. مش فاكره عندي طماطم ولا لا. تقريبا فيه. جابت لا طماطم. مفيش. هجيب احتياطي شويه صغيرين برضه لان انا كده كده. كده استنى هجيب كيس. كده كده استنى عشان ناخد الحلو. كده. شطط عشان ما اشيلش وانا طالعه. بس خلاص مش عايزاه. تعالى نجيب حليب مست اهم شيء. انا عايزه منك. مش هجيب لك كل اللي انت عايزه. يلا امشي. انا هجيب مؤقت عبوه صغيره على ما اخرج الماركت التاني بس. لان الماركت ده مبقاش فيه كل حاجه. ده انا عايزه. عايزه اجيب لها اكل. ده انا عايزه. مش لا عندنا. موز وتفاح. ده بتاعت تفاح الشعر. بس. انا عايزه. مش عندنا. هو اللي مش عندنا. استنى بشوف اكل اختك بقى. انا عايزه ده. ده موز ده وده موز ده وتفاح ده سمك كمان. وده كوكتيل. ده سمك. بس كوكتيل ده صغير. سمك. بس ده 5 مش هينفع. ده سمك. يعني عندها 4. بص 4 ماما ده سمك. ده 6 مش ده هينفعها. سمك. ماما ده 4 أربعة ده مشكل وثلاثة. برضه ده 4. سمك كمان. بص ايه تاني يا يونس؟ ركز معايا يا يونس. بص ده سمك كمان. ده لسه شوية على الأكل ده. ماما في هنا 4. بصي لازم ده. في 3 ده. لازم ده. ده لبن ده. ده لبن؟ ده لبن. رقيق وحنين. ده لبن. ده لبن صح؟ اه ده لبن. انت بتتابع وتاخد لي الدفعة لما تاخد ده صح؟ لازم ده. هي لازم ده. ليكوا كلكم عشان ايه؟ الضرر يبقى متوزع على الكل. الحاجات دي مضرة اصلا. ايه تاني ناقص تاني هو. بيض تقريبا. صغيرة. هو في بس في الثلاجة. عايزين ناكل. لا مش عايزين اكل. عايزين اكل. لا الحاجات دي لما هو يصحى نشوف هنعمل ايه. انا بجيب بس الحاجات اللي محتاجاها دلوقتي. معانا اكل. ايه؟ معانا اكل. ساعات بيبقى مدفون ماما، فبتكتف بشيء. ماما ده مش عندنا بطاطس. معاك بطاطس. عايز ايه؟ عندنا بطاطس ولا لا؟ عندنا بطاطس. لا عندنا. والله عندنا فريزر فيه بطاطس. ما تجيبش بقى حاجات خلاص احنا مش هنقدر نشيل الحاجات دي. تعالى بس هقول لك. تعالى حبيبي ربنا يهديك ايه.